السلام عليكم بنات، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم مزيان. مرحبا بكم في قناتي يومية احلام. اليوم جبت لكم وصفة جديدة ومالحة وبنينة محنشة، كتجي ساهلة واقتصادية وكتجي بنينة لا في المذاق لا في الشكل، المهم كلشي كتجي رائعة. هانتوما غادي نفتحها معكم نقطعها باش تشوفوها كيف دايره، كيف كتجي من الداخل، كتجي عامره وكتجي مورقه بحال راه دايره الورقه ديال البسطيله، وهي غير الورقه ديال المسمن، وكتجي هشيشه. واعره واعره. فإلا كنتو اول مره كتشوفوا في هذا الفيديو، ما عليكم غير تشتركوا في القناه وتكليكيو على الجرس باش يبقى يوصلكم ديما الجديد، وديما انا ديما كنحط باش ديما تبقى توصلكم نوتيفيكاسيون ديال الفيديو ديالي. ومرحبا بكم، بقاو معايا تشوفوا المقادير والطريقه ديال التحضير. غادي نبداو بالحشوه هي الاولى. غادي نحضروا المكور. هنا درت المكور قطعته طريفات صغار، درت تقريبا واحد ربع ديال المكوره صغيره، قطعته طريفات صغيورين ودرتو على مقيله مع شويه الزيت باش كيتشحر معنا مزيان حتى كيدبال لينا وكيتشحر. عاد كنزيد عليه البصله حيت هو كياخذ طياب اكثر من البصله. عاد ملي زدت عليه البصله دغيا كتشحر معانا. من بعد ملي كنبقى نحرك مع المكور، كنضيف عليهم الشامبينيون اولا الفطر، حتى هو كنقطعو قطيعات صغار مزيان باش حتى هو كيتشحر مع البصله ومع المكور. كنضيف دابا التوابل. درت شويه الخرقوم، شويه السكينجبير، شويه البزار على حسب الذوق، وشويه الملح. صافي كنبداو نخلطوا هاد المكونات كاملين حتى كيبدا يتشحر معنا هادشي كامل اللي درنا. ومن بعد على حسب الذوق كنضيف عليه القزبر ومعدنوس حتى هو كيجي المنسم في الحشوه كيجي بنين. صافي كنبقاو نخلطوا هادشي كامل اللي درناه. درت هنا معلقه ديال المطيشه ديال الحك غير باش كدير لي هذاك شويه اللون، ودرت نص معلقه ديال الحرور الا بغيتو تضيفوه بطبيعه الحال، ودرت نص معلقه ديال المطارد. صافي كنبقاو نخلطوا هادشي كامل حتى كتشف لينا هاد الحشوه. صافي وكنحيدوها. من بعد في نفس المقله كنديروا شويه زيت، كنديروا جوج خيزو اولا جوج ديال الجزر يكونوا محكوكين، وجوج ديال القرعه خضراء حتى هي كتكون محكوكه. وحتى هي كنخلوها طيب على المهل على نار تكون مهيله كيف كتشوفوا حتى كتولي لنا على الشكل تدبال لينا كيف كنقولوا. ومن بعد كنبدا نضيف لها هي شويه التوابل، الخرقوم، سكينجبير، شويه البزار، وغندير ليها شويه الملح باش كنصحح الذوق. كندير هاد التوابل وكنخلط كلشي، كندير عليهم حتى هما القزبر والمعدنوس حيت كيجي المنسم ديالو زوين. كنضيف عليهم نص معلقه ديال الحرور، ونص معلقه ومعلقه صغيره ديال مطيشه الحك. صافي كنخلطوا هادشي كامل حتى كتنشف معانا في المقله، ما كتبقاش كيف كنقولوا ميها، كينشفوا لينا هادشي كامل. ومن بعد كنضيف عليه الحشوه اللي وجدت قبل، وكنخلط هادشي كامل اللي درت. كتجي البنه ديالها خطيره. هنا كندير لاصوص صوجا تقريبا واحد معلقه كبيره ديال لاصوص صوجا. الا كانت متوفره عندكم، ما كانش متوفره تقدروا ما ديروهاش. صافي هنا طفيت عليها البوطه كيف كتشوفوا، ودرت باكيه ديال الشعريه الصينيه، درت عليها الماء طايب حتى تلقات شويه، او قطعتها شويه بالمقص. عاد ضفتها هنايا هي وحك ديال الطون. انا درتها ديال الطون، انا كيعجبني الطون ودرتها بالطون. تقدروا نتوما ديروها ديال الدجاج ولا ديال الكفته، ولكن تشحروها قبل مع البصله اللي درت معكم في الاول والمكور. دابا غادي ندوزو للعجين. في العجين غادي نحتاجو الدقيق الابيض، غادي نحتاجو 3 الكيسان يكونوا عامرين ديال الدقيق، ومعاهم شويه الملح وقريصه ديال خميره الخبز العاديه. صافي كنبداو نعجنوه بالماء دافي حتى كتعجن لينا بحال هكايا. كنخلوها ضروري، خاصنا نخلوها ترتاح شويه حيت يلا عجناها. من بعد ما ارتاحت لينا كيف كتشوفوا، غادي نحيدها من العجانه، وغادي ندير عليها زويت الزيت المائده. وصافي كنبدا نكورها على شكل كويرات يكونوا صغار مقدرين كامله على هذا الشكل حتى كنسالي العجين كامل. كنكورها كامله على حسب شحال كاينين تاع الاشخاص. شحال نتوما تاع الاشخاص تقدروا ديروا اكثر من هاد العجين.
صافي دابا غادي نبدا نسرح كل كرة معانا، غادي نبدا نسرح على سطح العمل كيف كتشوفوا. ديما كنسرح بزيت المائدة، وكنخلي الزبده اللي كتكون عندي ديجا ذوبتها هي اللي غادي ندير في وسط الورقه ديالنا الوسط. غادي ندير الحشو من بعد، غادي ندير الحشو في الجنب كيف كتشوفوا، وكنخلي ضروري كنخلي واحد شويه في الجناب يكون خاوي، باش من بعد غادي نقول لكم شنو غندير. صافي كنبدا نطوي غير بشويه، وماشي مشكل تقطع عليكم حيت انا هنا زربت عليها حيت كان ما عنديش الوقت وكنت دغيا زربانه عليها. ماشي مشكل تقطع عليكم، راه ما تخافوا والو، ما غتخرج لكم الحشو. صافي كنبدا نلوي، ومنها كنلوي ومنها كنبدا نضيف الزبده دايبه كيف كتشوفوا. راه وريتها لكم ذوبتها وكنبدا نضيف الزبده دايبه. الزبده هي اللي كتخلي العجين، تخلي العجينه كيكون مورق وكيجي هشيش، ما كيجيش كيف كنقولوا مطقز، كيجي مورق. صافي كنبقاو غاديين على هذا الشكل. كنحيد الزوائد اللي كانوا عندي، دوك الزوائد زايدين بزاف كنقص منهم واحد شويه باش ما كتجيش عندي العجينه بزاف. صافي كنلويها على هذا الشكل، على شكل محنشه بحال هكا، وكنخليها على جنب حتى كنبدا ندير في الكرصه الثانيه. صافي كنديرها على هذا الشكل ثاني على نفس الطريقه، كنقرصها مزيان بالزيت المائده حتى كنورقها مزيان. كندير الزبده اللي كتكون دائبه، وكنحط الحشو ديالنا، كنستفو كيف شو على الطول ديالها، كنستفو كامل. ومن بعد صافي كنبدا كنلويها. هانتوما درت الزبده، كنبقى ديما نضيف الزبده باش كتجي العجينه مورقه. كنلوي كيف كتشوفوا، واخا تشرقات معايا هانتوما كيف كتشوفوا ملي كنلوي صافي ما كيبقاش يبان هذاك التشراق، وحتى الحشو كيبقى لداخل. صافي ما حدي انا كنلوي وانا كندهن بالزبده. هادوك الجناب اللي كنخليهم خاويين هانتوما كيف غتشوفوا واش غندير معاهم. غادي نحط هذيك اللي لويتها على المقله ولا الطاوه اللي غنديرها في الفران، ومن بعد كنهز هذه اللي قاديتها معكم وغادي نحطها في الطاوه، وغادي ناخذ هذاك الجنب اللي ما درتش فيه الحشو هو اللي غنخشيه في الجنب الاخر ديال المحنشه اللي درت معكم في الاول باش كتجي ملاصقه معها كيف كتشوفوا. وغنبقى غادي على هذا الشكل حتى كنكمل المحنشه ديالي كامله. كيف كتشوفوا هاني ما قدتنيش هذيك الطاوه وبدلت الطاوه وجات كبيره تبارك الله. كيف كتشوفوا كملتها كامله وبقيت على داك الشكل اللي كيف قلت لكم. كنبقى نلوي كنلصقها مع الجنب الاخر. صافي ومن بعد غادي نبدا ندهنها بالزبده اللي بقات ليا. غادي نبدا ندهن الوجه ديالها الزبده اولا الزيت. من بعد انا غادي ندهنها كامله بالزيت باش كتجي ديك العجينه ديالها من الفوق كتجي مورقه وكتجي حتى محمره، كتجي محمره ومورقه. غادي ندهنها كامله بالزيت كيف كتشوفوا. وكنكون هنا دايره الفران على درجه حراره تكون مرتفعه على 220. صافي كندخلها الفران على الفوق على التحت بعدا حتى كتحمر لي من التحت. اللي كنشعل على الفوق كتحمر لي من الفوق كيف كتشوفوا كتجي مقربله. انا خليت لكم الصوت هنايا باش كتسمعوا ديك التقرميشه، كتجي التقرميشه ديالها زوينه. باقا مقرمشه هنايا وباقا سخونه، يلاه جبدتها من الفران كتجي مقرمشه وكتجي رائعه. غير جربوها وكتجي تبارك الله عامره من الحشوه اللي داخل. غادي نوريكم حتى من التحت كتجي محمره مزيان مع شعلت عليها لتحت حتى طابت على خاطرها من التحت عاد كنشعل عليها الفوق كيف كتشوفوا. غادي نقطعها معكم باش كتشوفوا الشكل ديالها كيف كيجي في الداخل. كتجي عامره بداك الحشو اللي صايبت معكم واقتصاديه، ما فيهاش شي حاجه بزاف، ماشي حاجه كثيره. كيف كتشوفوا كتجي رائعه. غير جربوها. كنتمنى انه يعجبكم الفيديو. ما تنسونيش من لايك ولي كومونتيرات زوينين. وإلا كنت اللي كنتي اول مره كتشوفي هذا الفيديو ما عليك غير تشتركي في القناه وتكليكي على الجرس باش يبقى يوصلك ديما الجديد. وبصحه وراحه.